ليش عم لازم نسوي لك مكسورة؟ اما عمي يقولون كأنهم طالع الجاني. اما عمي تشوف طالع الجاني؟ لا عمي ذولا مضغوطين من عندك، انا هسه راح اسالك كم كلمة وردهن بعدي. انا جبت عشان. يلا سلوى نادت ليلى. سلوى نادت ليلى. انت شو اقول لك ما تستحي مو عيب هذا الكلام؟ كان قلت. ايش قلت يعني؟ سلوى نادت ليلى. يلا عم هسه خلينا من سلوى، ما توك جيت من المدرسة وطالع حلو، شنو هالملابس لابسها؟ يلا قول بعدي، انا انيق. انا انيق. شنو اقول لك؟ انا انيق. سويها عمو، اوف شلون جيل. عمو؟ لا حبيبي ما قلت شيء، زين راح اسالك بجدول الضرب يعني بالرياضيات. تبي اجنبك لا تجنب الجغرافيا. ادري عمو انت اول ابتدائي، منين لك جغرافيا؟ عندنا. والله ما ادري عمو، هسه ما علينا، 3 في 3. 6. شلون ولك؟ 9. حيدر. 33 لا تجول وياي ابد. يلا عمو راح اسالك بالعلوم، اين تعيش الزواحف؟ بالبيت. لا عم مو قصدي على الفيسبوك، قصدي الحيوانات الزاحفة أين تعيش؟ كانت مكرم. نعرف الزواحف. هو الثعلب اللي يطلع في منتورات البنات وأعياها ينامون فيه. حيدر أنت مو مال واحد يحكي وياك، قوم منا. كان تركت وتطلع جانب المجموعة الجمرة من الجمرة. شنو هو؟ الجواعب والله يا ولد. لا تبتون جان جوي لا للبيتو. القادم افضل. شرفك شرفك دوسي على الدقمه. شباب الديوان دوس على الدقمه، ايش خسران؟ هسه لا هي بفلوس ولا هي بصخام. اجعصها ايش بيك؟ شباب الديوان.